السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. نعيمه البدوية دارت فيديو جديد اللي كطلب فيه من المتابعين ديالها انهم يدعموها ويوقفوا معاها، لان كاينين بزاف ديال الناس كيهزوا ليها الفيديوهات ديالها وكيحطوهم عندهم في قنواتهم، وكتقول هاد الناس راهم رجال شلاغميه. كتقول بما انكم رجال خرجوا خدموا على ريوسكم، بما انكم نتوما زوينين بانوا بوجهكم، حط الصورة ديالك وخدم عليها. فكتقول اي واحد كيهز ليا المحتوى ديالي انا راه غادي نقول لبنتي مريم تحيد القناة من جدر، ماشي غير حاجة بسيطة، غتحيد القناة من جدر. فاي واحد كيهز ليا الفيديو ديالي يكون على حذر، وكتقول بالاخص اللي كيهز الفيديو كامل. وكتقول لطاطا بديعه انتيا عاودي زعما للناس وكي درتي مع السجن، ولكن ماشي السجن الحقيقي، غير السجن ديال الظلم. قالت ليها انتيا راكي مشيتي غير في الرجلين. وكتقول على زهير بانه غدا عنده الجلسة، وكطلب كذلك من المتابعين ديالها انه يدعوا معاه ربي يفرجها عليه. وكتقول هي راه ما غاديش تخلى عليه، وهي راه معاه حتى الرمق الاخير. فبسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.